أهلا بحضراتكم معانا في قناة الأبيض تي في وحلقة جديدة من حلقات التوقعات، واللي هنتكلم فيها النهاردة عن توقعات نوستراداموس العرب ميشيل حايك وتوقعه الخطير اللي تحقق بالفعل. وهو كان الحقيقة توقع مهم جدا قالوا من ضمن توقعاته على قناة الام تي في ليلة راس السنة الماضية، واللي بيعتبروه الناس دلوقتي بارقة أمل وهتسهل حياتنا في الفترة المقبلة. هنتكلم الأول عن أهم التوقعات الخطيرة اللي شايفها ميشيل حايك عن لبنان الفترة المقبلة، وفي نهاية الحلقة هنتكلم عن توقعه اللي تحقق. وقبل ما نبدأ الحلقة ياريت تعمل لايك للفيديو عشان يوصل لكل متابعي توقعات في العالم، ولو انت جديد معانا ياريت تشترك في القناة وتفعل الجرس عشان تضمن ان فيديوهاتنا توصلك أول بأول. ميشيل حايك في أول توقعاته قال إن عام 2021 هو أنسب عنوان ليها هو اللا عنوان، وده لأنها سنة بتحمل الأبيض والأسود وبتحمل الألم والأمل وبتحمل النور والنار، فيها الانفجارات وفيها تطير الروس، فيها من كل شيء. وقال إن توقعاته لما بتصيب أو بتتحقق وبتكون فيها توقعات بيضاء فده شيء بيفرحه، لكن لما يكون توقع أسود أو سيء أو بيحمل شيء من الحزن والألم فده بيحمله مسؤولية معنوية، لكن هو بيقول إن ده في الأول وفي الآخر مجرد توقع. بيتوقع ميشيل حايك إن كمان الإسراء غير المشروع بيشق طريقه وبيترتب عليه تداعيات كتيرة، والبعض منها بيلامس حدود الدم والجريمة. موجة من الانتقام والتنكيل والحريق بتطال بفظاعة حرمات وممتلكات زعماء وسياسيين ومسؤولين ورؤوس كبيرة. تسونامي الاعتكافات والانسحابات والاستقالات من أعلى المراكز والمناصب حتى أصغر الوظائف المدنية وحتى العسكرية. مشهد وأكتر من مشهد راح يشفوا غليل الناس وقت اللي راح يشوفوا الشعب عم بيذل وبيهين وبيمسح الأرض بعدد من الموظفين الدولة الفاسدين. بالصورة والصوت هنشهد على مساءلة للي قبضوا ما اشتغلوا واللي زوروا واللي نصبوا واللي احتالوا واللي توظفوا بالباطل واللي عملوا قوانين على قياس مصالحهم واللي استغلوا مناصبهم بالدين والدنيا. وبعد المساءلة رح نشهد على حساب. هيمد البنك الدولي لنا ايد مش ايدتين. الكهرباء هتكون ملفات مليانة فضائح بأسماء وأرقام، ولغز الألغاز اللي اسمه الكهرباء ليه حل، ومغارة علي بابا إلى إقفال، والمتورطين إلى الحساب، ومن بعد ده كله هتيجي الكهرباء. كل حزب من الأحزاب اللبنانية هيفرز مجموعة ما بتحمل من حزبها إلا اسمه والذكريات. هنشوف حزب اشتراكي ومش اشتراكي، وحزب مستقبل ومش مستقبل، حزب المردة ومش مردة، وكتائب ومش كتائب، وعونية ومش عونية، وقوات ومش قوات، وغيره، حتى ناس من أمل مش أمل، وصولا للشباب من حزب الله، وكله عنده هدف تغييري واحد موحد. كمان بيتوقع اننا هنشوف معارك في السوق العقاري، وهنشوف اكتر من طاقة فرج بحدث استثنائي بتكسر جمود السياحة. رغم الانهيار الاقتصادي الكبير واللي بيكبر اكتر، راح نشوف المؤسسات اللي سكرت ابوابها هترجع تتحدى الاوضاع وتفتح ضرفة من الضرفتين. المدارس والجامعات قسم منهم بيسكر ضرفة من ابوابه، وقسم تاني قليل بيسكر الضرفتين. القطاع الصحي بالمستشفيات والصيدليات والأدوية وغيرهم هتنطفي كم نجمة من نجومه. بالنسبة للذهب والخصخصة ومصرف لبنان وأملاك الدولة والمصارف والإفلاس هيوقف قرارهم عند آخر خطوة عنوانها الجراءة. خلال عرض مشاهد المسرحية الهزلية المأساوية المبكية المضحكة المالية هنشوف الأموال والودايع بمشهدين كبار. مرة لما بنشوفها بتعمل برمة العروس حفلة هرج ومرج، يوم في مصاري ويوم ما في مصاري، يوم اتبخروا ويوم رجعوا، يوم في لبنان ويوم برا لبنان. وبمشهد تاني رح نشوف حفلة نهنها الهدف انه يلهيكم ويتلف اعصابكم. حرب نفسية والقصة عايزة نفس طويل،
فطولوا نفسكم وديعكم راجعين، وكمان مرة لو ما بعرف كيف. يويو الدولار وسيرك الدولار وألعابه البهلوانية وزيادة الأسعار، كل ده بيقف بمطرح واحد. هنلقط الدولار على انخفاض وهنلقطه على ارتفاع، وما هيقدر يهرب منا. خميرة 17 تشرين 2019 راح تنفخ بخبز انتفاضة 21. الثورة الانتفاضة من النظري للتطبيق، ومن شعار الكل يعني الكل على المفرق واحد ورا واحد وراس ورا راس. بتخلص الانتفاضة فرصتها السنوية وعطلتها القضائية ورجع تولع الأحداث سلمية ومش سلمية. الغاز المرفأ إلى انكشاف، ومع كل اللي هيرافق موضوع الترسيم من محاذير ومخاطر ومشاهد صادمة، هنقدر ناخد بإمكانياتنا المحدودة أكبر بكتير من اللي هتاخده إسرائيل بجبروتها. التطبيع اللي شاغل بال المنطقة وبيتذكر فيه اسم لبنان مش هيكون زي ما الإسرائيليين عايزين ولا زي ما اللبنانيين عايزين، فالحد الأقصى هو تواصل محدود بأسلوب خارج بروتوكولات التطبيع. المصالح الكبرى بتتعارك على وش المية بين أقطاب النفط والغاز، وهنشوف إن الصدمة اللي بيولدها بلوك 4 هتلغيها صدمة معاكسة من شأنها قلب معادلة النفط بلبنان، والنفط هيفرض نفسه مفتاح من أهم المفاتيح الكبيرة للحل المالي في لبنان. بين ليلة وضحاها وبعد ما بيشبه عزل لبنان، بينفتح أكتر من باب وممر على لبنان الرسمي، وهنشوف تسابق للانفتاح على لبنان من عدة دول وبداية مشوار الدعم. دلوقتي وصلنا معاكم للتوقع الخطير اللي تحقق من توقعات ميشيل حايك، وهو عن مشاهد الرعب اللي قال عليها ميشيل حايك في توقعه. قال ميشيل حايك في توقعه بالظبط إن بالنسبة لكورونا وسلالاته مشاهد الرعب اللي هترافق نتائج انتشاره. بأكد على وجود دواء سخيف وبسيط، وبزود وبقول أكتر من دواء ولو إني ما بعرف اسمه وهويته، واللي قتلني هو سبب حجبه عن الناس. هل هي بورصة تجارة، حرب اقتصادية سياسية، تنزيل رؤساء وتطليع رؤساء؟ ما بعرف. والحقيقة أن توقع ميشيل حايك أخيرا تحقق هذه الأيام، وشاهدنا عدد من الدول العديدة اللي بتعلن عن اكتشاف أو التوصل لأدوية خاصة بعلاج فيروس كورونا وأيضا سلالاته، وإنها حاليا بيتم تعاطيها في عدد من الدول. ولتأكيد كلامنا هقول لكم على تفاصيل الخبر. وبالفعل نقلت الصحف المصرية وأيضا شاشات التلفاز إن مستشار الرئيس المصري عبد الفتاح السيسي للصحة الوقائية اتكلم عن وجود دواء علاج لفيروس كورونا هيؤخذ عن طريق الفم، وليس له أي أعراض خطيرة ولا يحتاج المريض إلى زيارة المستشفى، وسيتم تعميمه في الصيدليات. وقال الدكتور عوض تاج الدين مستشار رئيس الجمهورية للصحة الوقائية إن هيتم إنتاج دواء ميرك لعلاج مصابي كورونا في مصر خلال 45 يوم. وأضاف إن دواء علاج كورونا بيؤخذ عن طريق الفم، ليس له أي أعراض خطيرة ولا يحتاج المريض لزيارة المستشفى، وسيتم تعميمه بالصيدليات. وأضاف في مداخلة تلفزيونية بإحدى فضائيات المصرية أن دواء ميرك في مراحله النهائية في هيئة الدواء، وسوف يتم إنتاجه في مصر، وبيعمل على الإصابات البسيطة ويحتاج إلى مزيد من الدراسة الإكلينيكية. وده معناه يعني إن لما حد هيصاب بفيروس كورونا وخد الدواء ده اللي هو عبارة عن برشام، فهو هيؤدي إلى إنه يظهر عليه أعراض بسيطة جدا من أعراض فيروس كورونا، مش زي الأعراض الثقيلة اللي كان بيصاب بيها المريض. وقال إن الموجة الرابعة لمصابي كورونا لم تصل لمرحلة الثبات حتى الآن، وبعد انخفاض الأعداد هنصل لانتهاء الموجة. وقال إن في استنفار في المراكز الصحية والمطارات لمتابعة الحالة الصحية للمواطنين. وأضاف إن الدولة بتتابع الموقف الوبائي عالميا، والوضع الصحي بشأن كورونا في مصر مطمئن. وأكد إن العلاج لا يغني عن التطعيم أو الوقاية من كورونا، لكن بيحد من الأعراض والمضاعفات.
وقال إننا قاربنا على 50 مليون جرعة أولى في مصر، والجرعة التانية في زيادة، وفي جرعات متوفرة للمواطنين، والصحة بترسل للمواطنين أخذ الجرعة التعزيزية لتنشيط الجهاز المناعي. هو طبعا الدواء ده تم تصنيعه في بريطانيا، وبيتم فعلا دلوقتي إعطاء المرضى من هذا الدواء، وبدأ ينتشر في عدد من الدول الأجنبية وأيضا في الدول العربية. وهو دلوقتي خبر إنه فعلا بيتصنع في مصر، وخلال 45 يوم هيكون متاح في الصيدليات المصرية. وفعلا بكده يكون تحقق توقع ميشيل حايك، واللي قال إن هيكون في دواء بسيط وسخيف، لكن للأسف تم حجبه، وهو ما كانش عارف ان دي ممكن تكون بورصة تجارة ولا حرب اقتصادية وسياسية، ولا ان الهدف منها هو تنزيل رؤساء وتطليع رؤساء. ومش عارفين هو ليه تم طرح هذا الدواء في هذا الوقت بالذات، وكانت فين الأدوية دي قبل كده بعد موت الأعداد الرهيبة حول العالم دي واللي عانوا من مضاعفات خطيرة. وهل فعلا اللقاحات اللي تم طرحها في الأسواق في العالم كله هل فعلا بتحقق الجدوى والنفع، ولا هي مجرد صفقات قامت بيها الدول العظمى في العالم؟ تساؤلات كتيرة بتدور فعلا في أذهاننا، ومش عارفين لحد دلوقتي ايه الحقيقة، وهل فعلا الأدوية دي جديرة بالتجربة ولا في خوف وفي قلق منها. ياريت تكتبوا لنا رأيكم في التعليقات. وبكده تكون حلقتنا انتهت. ما تنساش تعمل لايك واشتراك في القناة، ونشوفكم بكرة على خير إن شاء الله، ودمتم بكل الخير والحب والسعادة.